أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والراج والعلم دافع البلاء والقح والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس وطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر صدر الهدى كهف الظلام جميل الأمم صاحب والكرم والله عاصم وجبريل خادم البراق مركب والمعراج سفر وفوق سدرة المنتهى مقام مطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع أنيس الغريب رحمة العالمين راحة حاشين مراد المشتاقين شمس العارفين السالكين مصباح الرمين محب الفقراء واليتامى والمساكين سيد الثقلين الحرمين إمام قبلة المسيرة في الدارين صاحب قاب قوسين برب المشرقين ورب البيتين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ بكماله كشف بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحبك يا خاتم المعصومين.